شو عم تعملوا انتوا وياها؟ والله انا مبسوطين. مبسوطين؟ عم تجهزوا كوكي؟ ايه. ليش شو عم تجهزوا؟ إن بدنا نروح عند اخلاقه. دايق خلقوا كوكي؟ عن جد فرجيني؟ ايه والله دايق خلقوا كوكي. عشان ناخده على الحديقة. خلص تكرم عينك. جاهز كوكي؟ جاهز؟ يلا 1 2 3. مرحبا، كيفكم؟ اليوم بدنا على حديقة كوكي عند اخلاقه كثير. دايق خلقه كثير مثل ما قلت لكم، بدنا ناخده معنا بالسيارة نعمل له نشاطات فتلي ونشاطات. ناخده على الحديقة انه نلعبوا شوي، انه دايق خلقه على الطريق. خلص طالما سيلا قررت انه هو دايق خلقه بدنا ناخده معنا، فلازم يعني بصراحة هاي البنت ما بنرفض لها اي طلب. وسيل كمان اليوم رح تشاركنا، كانت عم تتدرب على كثير شغلات، على إيه؟ مرحبا وكيفكم. إيه؟ مرحبا. وهلا قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe. يلا اسيل قولوا لهم subscribe، قولي لهم اسيل. اسيل طالعه قلبي كوكي هيك هلا بدها تقضيها. يلا اسيل بدنا ناخده على السيارة، ماشي جاهزين؟ يلا تفضلوا تعالوا. يلا تفضلوا تعالوا معنا، تعالوا تعالوا يلا نروح سوا كلنا. قديش قاعدة هون؟ قومي قومي نقعد كوكي هون. يلا اسيل بعدين. قومي. أول مرة بمشاويرنا رايح معنا الحلو. يلا بعدين قومي. شو سيلا متحمسة؟ لا قاعد هون كوكي، قومي. انزلي مشي، انت انزلي مشي. غيرانة؟ قومي يلا. يا حلو؟ يلا بعدها. شو اسيل؟ شو هالنوافير الحلوين هدول؟ أمي أمي. شو؟ أمي. ما في، بده يركب مكاني كوكي. لا تخاف كوكي. ايوه. شو كوكي؟ عن جد قديش شفت عالم عندهم طيور وعصافير وببغاء بس ما بشوفهم بياخذوهم معهم مشاوير. لا هو هلا افراد العيلة ومدلل يعني شو؟ ففكرة فيديو اليوم عن كوكي وبس. كوكي طبيعة. كوكي لك الشمسات تعال شوف. يا عيني أسيل، بس إن شاء الله ما تكون غيراني أسيل. كوكي كوكي. اليوم يا جماعة بدنا ناخذ كوكي على أماكن كتير حلوة، تابعونا للأخير ولا تنسوا تحطوا لنا like وتشتركوا بالقناة. subscribe. أسيل وينك لهلا؟ تعي المتابعين حطوا لنا like like. يا عيني الجو بجنن. هلا المسبح لسه ما عبوة، انتظرونا بالفيديوهات الجاية ان شاء الله متى ما عبوا المسبح رح نعمل فيديوهات كتير حلوة هون. شو؟ كتير حلوة. واحلاكم. على فكرة سيلا بس طاير عقلهم، ها؟ ما مصدقين هن بالبيت بيطير عقلهم. اكثر من كوكي. ايه هن بالبيت وبيطير عقلهم فيه، كيف هلا حتى برات البيت معهم؟ هلا اول شغلة بدنا نعملها بالمشوار تبعنا انه كوكي بده يطلع يقعد معنا. تعا كوكي، تعا تعا كوكي، تعا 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 تعا، خايف لانه ايه راسك راسك راسك. يا عيني عليك يا بالكوك. شو كوكي؟ حلو؟ تعال كوكي. حلو؟ بس معك. يطلع معنا ايه مكيف. تعال وقف هون، وقف هون، وقف ايه. سوق. يلا سوق. حلو؟ كوكي. تعال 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 تعال. عاد هون ما في مكان مساحة. تعال يا حبيبي، تعال تعال تعال، لا تخافي. يطير على راحته. جاهزين؟ جاهزين. وين أسيل؟ كمان ما يخالفوك انه حاطط كوكي هون. ما حدا بيخالفنا. تعال. قول هذا ملتهي قاعد عم يتسلى بكوكي وعم بيسوق. أسيل حلو؟ ايوه احلى. كوكي. تعال. وهاي اول مشوار لكوكي معنا. تعال تعال. بدك تسوق؟ شو خلاص؟ الله يعضك يا مجنونة. لك شو عادة؟ ايه خليه انت عادة، شو بيك؟ ما بيعض لسيلة، بيعرفه هو حبيبها لسيلة اصلا. والله حسيت قربت ايدي على تمه كثير. ركز انا شو حطيت. ها تعال تعال كوكي. لا يفكروه جرافي العالم. جرافي صفرة. لا حطوا حطوا حطوا. انا شايفك والله يا حبيبتي انه نحن مبسوطين اكثر منه. أكثر منه. اسيل يا اسيل. ايه روح اعطيه لاسيل شوي. كيف كيان؟ ايه حلو ها؟ إيه؟ هو كوكي كثير بحبك. لا إيه. بسني بس كوكي كوكي تعال تعال ليك شايف اسمع كلامي. تعال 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 لا تخاف عود. تحت كيان. نهاية نهاية. أسيل تعال خليه يسوق. مبسوطة؟ يا عمري. تعال تعال الله شوف السباق. خليه يسوق. سوق شوف الطريق حلو؟ شو كوكي؟ كوكي تعال خلص خلص ما تبكي ما تبكي انت. والله كده حب. تعال شو تحب؟ تحبي انت لحد السنافر؟ ها؟ كوكي حبيبي؟ لك هون بزحلط. عم يظبط لي دقني. ايه كوكي ها؟ ها؟ شو أسيل؟ تحبي لكوكي؟ سيلا فوتي على القفص. شو سيلا جاهزين؟ جاهزين. بتعرف هلا شو بدنا نعمل؟ ايه. هلا يا جماعة بدنا نقص له أظافره لكوكي، تمام؟ بدنا نعتني فيه يعني. بدنا نعتني مناكيره فيه. بدي يكون. يلا جاهزين؟ جاهزين. يلا تفضل. يلا انزلي لنشوف. قولي جاهزين؟ جاهزين؟ يا عمري. سمع صوت رفقاته. شو كوكي؟ ايه؟ شايفة سيلا؟ مكيف. ايه؟ يلا. تعال كوكي تعال. سيلا شو هدول اسمهم؟ هدول سمكات ونشتريهم. سمكات؟ يعني نفس سمكات. ايه نفسه. أسيل شو؟ خايف خايف كأنه كثير. بكين المسكة الصحيحة بنحطه من هون. لا تخاف لا تخاف. No problem, gel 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 gel. Gel. كوكي كوكي. كوكي. Tamam tamam tamam. Problem yok mu? Yok yok bir şey olmaz. Hafif kanar bir şey olmaz. كوكي كوكي Ben كوكي sana كوكي verdim. كوكي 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 كوكي. Korkma korkma. This is the kantaron ya. Kantaron. كوكي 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 كوكي. Tamam dur dur dur. كوكي مقص أظافيره؟ شفتيه؟ رح نروح نشوف. كوكي. Dikkat et abi kan olmasın üstüne. Heh, Dur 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 dur. كوكي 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 كوكي. بيبي بيبي حبيبي حبيبي. Tamam, dur bekle. Üstüne gelmesin bekle Tamam. şimdi. Su var mı? Tamam. ايه ده تفرجيني؟ ما مني ما مني. مني؟ لا. خايف ما يكون لحمة؟ ايه حطي حطي يا اسيل. لا كأنه زود عليه شوي. حس حالي ندمان. عن جد نقصت والله له ظافره. وانا انقهرت بالله. كثير طلع دم. Süreceğim bunu tamam. شمدي تمام؟ Tamam koy. تعال تعال تعال. Sadece biraz yağ كوكي سلامتك يا حلو. ناخذ له هذا تحلاي لإله. تحلاي والله. ورح ناخذ له لكوكي هذا. حلو. ليك اصلا مرسوم انه هو لإله. ايه. ايه. لازم تدلله حرام هيك نزلتوا له الدم. تمام. وهي قصينا له اظافيره لكوكي. بس عن جد بالله زعلانة عليه. ايه لحتى انا مستغرب والله انه عم يطلع دم، بس هو كثير يعني طمنا انه كثير عادي ما بيأثر، فما تخافوا. ليك يا ليك لهلا عم ينزل دم. ايه كوكي حبيبي. سلامتك سلامتك. ليك بدي اجي لعندي. ها كوكي لا تخاف لا تخاف لا تخاف كوكي كوكي. تحط له زيت؟ قال لي ايه حط له زيت نوع معين ما بعرف لشو. بيرمم. ايه ايه. بس ليك وقف، بلش يوقفها، ما تخافي. ليك حط دم يا ايه ايه ما تخافي بابا. ما في شيء ماما. يلا هلا بناخده مشوار حلو بنغير له نفسيته. بدنا نرفهه. اما شو بدنا نرفهه اما شو رفهناه يا حرام، لسه ما نزل، راح قصينا له اظافيره ونزل دم. نحن خرجنا ترفيهنا تعبنا له نفسيته. يا حرام والله ما هون عليه والله. وانا انقهرت انا اول شيء وقت شفت ايدك بالي انت عاضك. لا عم ينقط علي دم. اخطر. مكيف على الجو، الجو كثير حلو عن جد روق. بس ها ايه كان كثير خطي مكتئب. ايه عازمينه هلا على العرموس. أنا لا انا اول عازمني الي اول. طيب يعني انا كثير بحب العرانيس وقال بده يعزم كوكي على العرنوس ما شاء الله. ما شفت شو صار فيه اليوم؟ بعدين هذا اليوم كله لكوكي يعني. صح صح خلص sorry. إيه؟ بعتذر منك من كوكي. إيه؟ سيلا بدها تاكل. وانت كمان بدك عرنوس؟ ما شاء الله ليك الجو، ليك البطاط ما احلاها سيلا. شو كوكي؟ ايه ما احلى. تعي اقعدي سيلا جنب بابا. روق روح كيف يعني. تعا كوكي وين الباب؟ يلا كوكي تاكل تاكل كل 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 زعلان كل. هذا بركي بدهم براد. شو هذا مقطفها من الشجرة وعملنا اياها تحلاي لكوكي. دوق كوكي بس لا يخاف هلا تنشوف. كوكي كول خاف كول. لا والله ما حب. كول ليك شو شايف شو بيعمل راسه؟ ليك ليك انه ما بده ما بده. كول لا ما بده كول. حط له هاي الحجرة. صحيح هاي جبنا له اياها. ايه مشان شو هاي؟ مشان يبرد تمه. ايه بس عم تفرط. هيك فهمت منه انه مشان يبرد منقاره. ايه هيك. تعال كوكي تعال. ايه ايوه كوكي. هذا شو اسمه؟ صوت زمور البسكليت. بعد رفقاته اجوا. بعد رفقاته ايه. ايه عيط له. هلا يا جماعة قررنا نقعد هاي القعدة الحلوة هون بما انه الجو حلو وجبنا عرانيس. عن جد بشهو ما شاء الله بالفعل. حط لك ملح له؟ ايه. شو كوكي مكيف كوكي؟ هاي لكوكي. يعني هاي لكوكي. نعم؟ بياكلوا سخن؟ تعال كوكي تعال. لا إذا سخن حرام. حاجته اليوم أكل صدمات كثير. عمي سخن. اجتهاد أسيل. اي والله نايمة يا خطية. نايمة. بس شو بدك بالحكي القعدة رواق. ايوه ما شاء الله. كول كوكي ما بيحب الشيء اللي فيه مي. ما فيك تطالعه على حضنه؟ كول. ايه بحضنه بصير بحضن الطبيعة والله يا حبيبتي. بيروح بيطير. بتصير خلص ما عاد في كوكي. أسيل وين أسيلة وينها؟ تعال نروح لعند سيلا. هنيك المحل يلي اشترينا من عندهم الببغاء، فهلا رح نعمل مقلب بسيلا. رح نحط الببغاء جوا وعلى اساس نحن نرجعه وما بدنا ناخده معنا، فخليكم معنا لنشوف ردة فعله مع بعض. وهلا رح نبلش المقلب. شوفوا كمان سبحان الله حتى اسم المحل سيلا. عندهم بيسي تنتين. انا شلون بدي فوت؟ بيسي؟ مين هاي؟ بيسي؟ روحي روحي على بيسي. شلون بدي فوت؟ ما عم بسترجي فوت. بيسي أسيل فوتي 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 أسيل. ليش والله. يلا جاهزين؟ معلم هذا العصفور رح نخليه عندك، تفضلوا. يلا بدكم شيء؟ لا. تعالوا. لا. شو؟ لا. ليه؟ هدول عنا. بس اخذوا عنده. لا بدي اعطينا آية. صار عنده. يلا تعالي. لا. بدي اعطينا آية. تعالي تعالي بجيب لك قطة بدالي. تعالي تعالي تعالي. بدي اعطينا آية. خلص بلا رح نرجع له. وهيك يا جماعة نحن حطينا العصفور عند صاحبه ورجعناه. شو؟ شو بي؟ سيلا بس خلص ما عاد بدنا كوكي، حاجة كوكي. خلص حطيناه للزلمة، اعطيناه للزلمة. شو؟ برجع لعنا بدك اياه؟ شو أسيل؟ بدك كوكي لما نخليه هون؟ اه؟ بدك كوكي يا حرام أسيل؟ خلص ما عاد بدنا كوكي ماما، ما عاد بدنا. خلص خليه عند الزلمة عنده. شو؟ يا الله خلص قوم نروح السيارة، قومي تعالي. لا تزعلي. شو؟ ليش لا؟ لك أسيل قومي. وينو كوكي أسيل؟ وينو كوكي؟ كوكي جوا خلص. جوا راح، راح كوكي خلص. يلا قوم نروح على البيت، قوموا. تعالي أسيل يلا قوم نروح. وأسيل يا أسيل؟ خلص يا خلص بابا حبيبتي تعال. خلص خلص مقلب مقلب والله مقلب مقلب مقلب. تعالي نجيب، تعالي والله مقلب مقلب. تعال مقلب مقلب يا عمري لا تزعلي. والله يا جماعة كله من مرتي على فكرة، هي بتعمل مقلب فيها. يا حرام حاجتك عاد انت والله حبيت كمان المقلب. على فكرة تعال شوف اسم المحل شو اسمه. فرجيتها. اسم المحل سيلا. اسم المحل سيلا على اسمك. على اسمك اسم المحل. عم نمزح معك ماما، هذا مقلب لا تزعلي. ايه تعال نفوت ناخذ كوكي. تعال نجيبه يلا. تعال ناخذ كوكي، تعال اسيل نجيب كوكي. رح ناخذ معنا، عم نمزح معك. راسك راسك كوكي راسك. لا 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 تزعلي يا ماما، ما تزعلي حبيبتي. تعلم ها. تحبي لك كوكي؟ ما تزعلي. ايه ايه شو؟ يلا السلام عليكم. الله معك. نرد نرجع لعنده نعطيه؟ لا. ليش؟ انه هي انا. يا بابا خلص انا رح ارد ارجع واعطيه. يا عمري بدي زعلت. لا. شو يعني؟ رجعوا لعنا على البيت؟ ايه نرجعوا لعنا. يعني انت بتحبيه؟ ايه كثير بحبه مشان نلعبه. مشان تلعبيه؟ ايه. خلص انا بدي ارد ارجع واعطيه لعمه وخلص. لا. على فكرة فكرة هذا المقلب انت عم تقولي انه انا هذا انت. لا والله. لا انا قلت بدي مقلب، بس انت قلت انه رح تحطه جوا على اساس انه نرجعه. ايه مزبوط، بس انت شو كان بدك المقلب؟ انه المهم انت كان بدك مقلب سيلا؟ ايه هو العصفور يروح. ايه انه يا نخبيه بالسيارة على اساس يعني جبت شغله رحمانيه انه نرجعه عند صاحبه. وهلا هيك يا جماعة شو؟ وهيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو. بس بلا المقلب. وبلا المقلب. وبلا المقلب ايه. حطوا لنا like. يلا قولي لهم. قولي لهم قولي لهم. bye. زعلانة.